السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتي وصلنا للدرس الخامس اللي غادي يكون على لي كونت schématiques. Donc, pour chaque élément intervenant dans les opérations de l'entreprise, la comptabilité générale prévoit un tableau en T appelé compte schématique qui enregistre tous ces mouvements en dégageant leurs résultats. Yani, il a خدينا une opération d'achat, yani achat des marchandises à crédit, par exemple. Donc, achat des marchandises, يعني هاد l'opération هادي تتكون لينا من deux éléments اللي تيدخلوا لينا في هاد les opérations qui interviennent في هاد l'opération هادي. عندنا achat des marchandises, c'est le premier élément, ou le deuxième élément c'est à crédit. D'accord. هاد les deux éléments تيتسموا compte حساب. كل حساب عنده لي مونطون ديالهم على ديال العام كامل. باغ اكزومبل achat de marchandises كنلقاو لي مونطون ديال achat des marchandises كلهم تاع العام فواحد لو كونت كيتسمى واحد ان تابلو كيتسمى كونت شيماتيك اللي هو هذا ترسمو بحال هكا سو فورم تاع غران تي وي بيان تي ماجوسكول. فهاد لو كونت شنو تنكتبو l'intitulé de compte الوسط، يعني واش achat ولا بنك ولا كيس ولا على حساب لوبيراسيون شنو عندنا فيها. في الجهه ديال اليمين la partie gauche est destinée aux emplois, les emplois là شرحناهم في الدرس اللي سابقين، c'est-à-dire il enregistre toutes les valeurs pour lesquelles le compte est utilisé comme emploi. إلا كان عندنا مثلا achat comme emploi، شنو تكتبوا في هذيك la partie gauche؟ تكتبوا le montant ou bien la valeur نتاع l'achat. ولا كان عندنا عاود لو كونت نتاع بنك تا هو عنده ان كونت، تنكتبوا في لا بارتي غوش لا فالور نتاع لو كونت نتاع لا بنك، والوسط هنايا تنكتبوا انتيتولي نتاع لو كونت واش لا بنك ou bien achat ou bien vente. Donc ou la partie droite du compte est réservée aux ressources. Créditer un compte implique l'imputation d'une valeur à son crédit. ملي تنقولوا مثلا débiter un compte يعني تنكتبوا لا فالور نتاع هذاك لو كونت في الديبي. créditer un compte كنكتبوا لا فالور نتاع هذاك الكونت في الكريدي. دونك الديبي هما لي زومبلوا والكريدي هما لي ريسورس، ولا داكشي اللي خرج من عند لونتربريز. سي سون لي ريسورس. كان في البوين دو ديبار اي حاجه تكون في البوين دو ديبار كتمشي دونك لا سورتي. داكور. وفي لومبلوا في الديبي اي حاجه وصلات عند لونتربريز سي لو بوين داريفي. اي حاجه سي لونطري ديال اي حاجه تنديروها في لا بارتي دروات في لا بارتي غوش. غادي نشوفو دي زيكزامبل. لو بروميير اكزامبل سي achat de marchandises par chèque 1000 dirhams. دونك في هاد لوبيراسيون هادي تنشوفو عندنا دو éléments. عندنا achat de marchandises، عندنا l'achat الشراء، وعندنا le mode de règlement par chèque. Donc achat de marchandises هذاك c'est un compte, c'est le premier compte, ou chèque c'est le deuxième compte. Donc dans cette opération on a deux comptes. Le premier correspond à l'emploi et l'autre aux ressources. Donc ضروري في une opération تلقاو emploi ou تلقاو ressources. Donc on doit tracer deux schémas sous forme de T. Chacun correspond à son propre compte. هنا في هاد l'opération قلت لكم عندنا deux comptes. Donc غادي نتراسيو deux schémas sous forme de T. كل schéma relatif le compte ديالو. achat de marchandises تنديرو في ان شيما، الشيما ديالو بوحدو، ولا بنك تنديروها في ان شيما ديالو بوحدو. ميمكنش ان شيما يجمع لينا دو كونت. ميمكنلاش نديرو achat de marchandises و شيك في ان سول كونت سو فورم دو تي. لا كل كونت بلو شيما ديالو سو فورم دو تي. حنا نشوفو نكوريجي. دونك هذا لو بروميير شيما. دونك تنديرو الديبي في اليسار
والكريدي في اليمن. تنديروا l'intitulé du compte اللي هو achat de marchandises، هذا سي لو بروميير كونت. حساب تنحلو واحد الحساب نتاع l'achat de marchandises باش تنعرفوا شنو هما لي فالور نتاع هاد اللي دارتهم لونتربريز في هاد achat de marchandises، شنو هما لي فالور اللي خرجاتهم ولا اللي خلصاتهم لونتربريز اون كان تاع achat de marchandises. 1000 درهم تنديروها في الجهه ديال الديبي، تنديروها في امبلوا. دونك achat de marchandises، هاد لي مارشانديز اون طون انا كاشتور جاو عندي وصلوني، دونك واحد الهدف انا حققته، واحد الهدف تحقق لان حصلت على لي مارشانديز لو بوين داريفي. داكوغ، داكشي علاش درناه في الديبي في لا بارتي نتاع امبلوا ماشي ريسورس. امبلوا علاش؟ حيت لونطري ديال لي مارشانديز، لونطري جاو عندي لي مارشانديز، داكوغ، وصلوا لي لو بوين داريفي. هذا هو لو كونت شيماتيك الخاص باشا دو مارشانديز. دونك لو ميم اكزامبل غادي نكملو، غنديرو لو كونت لي خاص بلو شيك حيت عندنا هنايا دو زيليمون في هاد لوبيراسيون. دونك تنديرو الديبي كما العاده وتنديرو الكريدي. الديبي سو سون لي زومبلوا والكريدي ريسورس. ما تنكتبوش هنايا في الكونت تيماتيك، ما نعاودوش نبقاو نكتبو امبلوا ريسورس. هادو دو نوفو تيرم اللي هما الديبي والكريدي. الديبي هما لي زومبلوا والكريدي هما لي ريسورس. الديبي اي حاجه وصلات عند لونتربريز دخلات سو سون لي زونطري، والكريدي اي حاجه خرجات من عند لونتربريز سو سون لي ريسورس. داكو هنايا تنديرو شيك، تنديرو 1000. علاش؟ لونتربريز ملي شرات لي مارشانديز خلصات دونك خرجت الشيك، دونك عندنا ديمينيسيون ديال لي مونطون، خرجت الشيك لونتربريز، دونك عندنا اون سورتي دارجون. داكشي علاش درنا في الكريدي سي سون لي ريسورس. اي حاجه خرجت من عند لونتربريز راه ريسورس. وهاد الريسورس سي ان موين اللي خلى لونتربريز تحصل على هادوك لي مارشانديز. مزيان حتى الان مزيان. دونك ها كيفاش تنخرجوا اون اوبيراسيون سو فورم دي كونت شيماتيك. اول première étape c'est l'identifier les éléments de l'opération ou bien qui تسموا les comptes. achat de marchandises c'est un compte, d'accord, بحال الحساب كنحلوه خاص بachat de marchandises. و deuxième élément c'est le chèque, le compte نتاع chèque bancaire, d'accord, بحال شي حساب كنحلوه خاص بالشيك بانكير. تنشوفوا لي زوبيراسيون اللي في الشيك بانكير ديالهم في الكريدي تنديروهم وفي الديبي تنديروهم، داكو، في الخانه ديالو اليسر. ولكن هنا في هاد لوبيراسيون دونك عندنا اون سول اوبيراسيون. دونك باي باش نبسط لكم في الاول وصافي. دونك لو solde d'un compte est la différence entre le total de son débit et celui de son crédit. Ainsi, un compte peut présenter trois situations. Si le total débit est supérieur au total crédit, le solde du compte est débiteur. Si le total débit est inférieur au total crédit, le solde du compte est créditeur. Si le total débit est égal au total crédit, le compte est dit soldé. Donc, ملي تنكتبو كاع لي فالور خاصين بأشا دو مارشانديز، مثلا هنايا في أشا دو مارشانديز مثلا ما عندناش، نعتبروا ان ما عندناش غير هاد لا فالور، عندنا بزاف نتاع لي فالور. تنكتبوا هنايا 1000، تكتبوا هنايا تحت منها مثلا 5000، تكتبوا 5000 هنا تحت منها 3000 على حساب لي زوبيراسيون اللي دارتهم لونتربريز ولا على حساب لي فالور اللي نتاع الريلاتيف على l'achat دو مارشانديز. هنا تنديروهم كاملين هنايا دونك وتجمعوا في الاخر. هنا غادي نشوفوا واحد ليكزامبل. نشوفوا واحد ليكزامبل اللي غادي يسهل لينا هاد الصولد. Donc l'entreprise effectue une dizaine de milliers d'opérations d'achat par exemple avec
des moyens de paiement différents. Donc, elle va regrouper tous les montants d'achat dans un seul compte schématique. On va ajouter les dates à côté des valeurs. Donc, هنايا par exemple, نعطيكم حلينا واحد un compte خاص بأشياء de marchandises. Donc, ها هما les achats de marchandises اللي دارتهم l'entreprise بين واحد le 1er janvier ou le 1er 5 au 1er 5. donc واحد شرات لي marchandises ب1000, واحد جوج شرات عاود لي marchandises ب1000 درهم, واحد 3 عاود شرات لي marchandises, واحد 4. donc كلشي كاع لي فالور كنجمعوهم في لو كونت achat de marchandises. ما تنكتبوش par exemple l'opération relative بهاد واحد في ان كونت بوحدو خاص بachat de marchandises, عاود كنحلو واحد لو كونت عاود واحد اخر وتنكتبو ديال واحد جوج. لا, تنغروبيو كاع لي مونطون ديال achat في هاد لو كونت. داكور, خاص بachat de marchandises. et au deuxième étape تنحسبو الصوم, لا صوم نتاع الديبي والكريدي. دونك خصو يكونوا مساويين. يعني الديبي تنديرو 5000 والكريدي حتى هو 5000. ولكن هنا كما تلاحظوا هنايا الكريدي ما عندنا حتى مونطون كتبنا تما 5000. هنا غادي يظهر لينا واحد ان سولد اللي هو سولد ديبيتور. ملي تيكون عندنا لو سولد ديبيتور في هاد الخانه كبر من لو سولد كريديتور, ولا لو توتال نتاع الديبي تيساوي كبر من لو توتال دو كريدي, هنا كنستنتجو عندنا واحد ان سولد كي ديبيتور ب 5000 درهم. تنكتبوها في الجهه نتاع الكريدي ياك. وعاود العكس هنايا باغ اكزومبل نتاع لا بنك هنايا عندنا في الديبي عندنا لي مونطون ديبيتي. داكوغ, حسبنا لا صوم ديالهم, خرجت لينا 76000 هنايا. ولكن درنا عاود كان واحد لو مونطون في اكريدي, في الكريدي, يعني لونتربريز باعت ولا لونتربريز شرات دي مارشانديز. باغ اكزومبل اي حاجه شرات دي مارشانديز, ماتيريال دو بيرو. دونك عندنا لا بنك هنا غادي يكون بالكريدي في لو 5/2/2019. دونك هنايا تنكتبو, قلت لكم لا صوم خصهم يكونوا مساويين, 76000 هنا و 76000 هنا. دونك ان سولد هنايا تنديرو لا ديفيرونس 76000 ناقص هاد 10000 هادي غتعطينا واحد ان سولد كي ديبيتور ب 66000. عاود العكس الا كان في الكريدي, الا كان عندنا لو سولد كريديتور كبر من لو سولد ديبيتور تنديرو, ولا لو توتال نتاع الكريدي تساوي كبر من توتال ديبي باردون, هنايا تيكون عندنا ان سولد كي كريديتور. الا كانوا مساويين هنا عندنا ان سولد نول, سولد اللي عندنا صفر تساوي 0. دونك هذا هو لي كونت شيماتيك. هاد لي كونت شيماتيك تيتخدموا غير في الاول في لي كونسيبت دو باز, حيتاش في ابري ما نبقاوش نخدموا بهم. هنا كاين ان كور خاص بلي كونت شيماتيك, علاش باش تفهموا لا نوسيون نتاع الديبي والكريدي. مي ابري غادي نبقاو نخدموا بزاف بواحد ان اوتر دوكيومون اللي سميتو لو جورنال. غادي نشوفوه ابري ماشي دابا ولكن حتى من بعد. مي لو كور سويفون دابا غادي يكون على برينسيپ دو لا بارتي دوبل. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.